السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني الاعزاء، الله يعطيكم الصحة والعافية ان شاء الله. اليوم عندي تحدي شغل على مدار 12 ساعة. هذا التحدي سويته ويا نفسي انا، فخلونا نشوف اليوم ايش قد راح نطلع ارباح، بالاضافة انه اليوم ماكو رجعة على البيت، لازم نسوي فلوس. وخلونا نشوف اليوم ايش قد الارباح اللي راح نطلعها. المشكلة اليوم rest، عطلة، الدوائر الحكومية ما مداومة ابد، رغم انه اليوم احد، بس رئاسة الوزراء مطينها عطلة. فخلونا نشوف اليوم شلون راح نطلع فلوس، ما ادري. Все, что нам нужно, это одна ночь, одна ночь. One night in Dubai. طبعا اجيت افول بنزين لان البنزين شوية اقل من النص صار عندي. طبعا شركة توزيع المنتجات النفطية شيدت هذه المحطة بالجديد، فالبنزين مالتها كلش زين، فصراحة ما جاي اعاني من الدوانز، فهذا الشيء مهم للسيارة. يعني من تعبي لها بنزين، الاهم انه يكون بنزين زين وما بي اي وساخة، والخزانات مال هذه المحطة كلها جديدة. يعني طبعا فولت 25 لتر، يعني يكفني اليوم، بالاضافة انه الخزان مال السيارة بي اقل من النص، فيعني شيء حلو. طبعا اجيت للحبوبي اللي هو يعتبر center المدينة، لان افتريت بالشوارع، الشوارع فارغة وما حد طالع. خلونا نشوف الحج وين يوصل. ذاك الصوب. عزيزي تفضل. ذاك الصوب. وين ان شاء الله عمي؟ يم التموينية. بالخدمة ان شاء الله. ليش؟ 3 يابا. وين اخذ اغراضي؟ بالجنطة. هذا بالجنطة. بالخدمة يابا، تفضل براحتك. يلا على مدة. طبعا لله الحمد اول ما دخلت للحبوبي اجروني، رغم انه الحبوبي كان فارغ. طبعا نفس ما جاي تلاحظون الشوارع فارغة تماما، وهذا كله بسبب العطل. ايام العطل اغلب الشغل يكون بها العصر، فالصبح تكون الشوارع بها ركود. عليكم السلام. وين ان شاء الله؟ بالخدمة ان شاء الله. طبعا اجرانا الاخ شنو اسمه؟ ليو. الاخ ليو. ليو، خلينا نشوف الاخ. السلام عليكم. حبيبي. في فرع اسيا. فرع اسيا. رصيد؟ تبع خطوط هذا يشرب. بالخدمة ان شاء الله. بس في فرع هنا قدام مقفول بعد الكوبري. هاي الشركة شركة اسيا. اسيا. هذيك شركة اثير. اثير اللي هي زين. زين اثير. هي واحدة. زين اثير. احنا بندور عليها. ايوه شوف احنا بندور عليها والراجل هي جنبينا يعني. حتى لو فيها يعطونا ما فيش مشكلة. كل شيء يصير انه هذا الشخص خاف يتصرف تصرف سيء. ايوه تنحسب علي انا. صح. منين من مصر؟ سعيد. على راسي. تسلم راسك. والله حتى يعني عارفين نكلم اهالينا في مصر. الشباب اللي وصلتهم مصريين، وخطيه ما مسموح لهم يشيلون بطاقة ال SIM card العراقية، فللاسف ما قدرت اساعدهم. اخذتهم الشركة اسيا سيل وما سمحوا لهم، بالاضافة شركة زين اثير وما سمحوا لهم. طبعا يا اخوان لزمن الازدحام، بالاضافة سبحان الله الجو صار بارد بشكل مو طبيعي. خلونا نتوكل على الله. ونشوف شنو راح يصير ويانا بالشارع. خلونا نشوف الاخ وين يوصل. السلام عليكم حبوبي. وهيج وقت الناس بقت تطلع، فيعني صارت حركة شوية بالشارع. خلونا نشوف الأخ الجراني. السلام عليكم حبيبي. المتنزه بالخدمة إن شاء الله. Все, что нам нужно, это одна ночь, одна ночь. خلونا نشوف هاي الزحمة. طبعا ابو الكية هذا الحمل عنده مكان وعنده مجال يعني يطلع، بس مصعبها. خلينا نشوف الاخت اجرتني. السلام عليكم. شلونك؟ لسان صناعي بالخدمة ان شاء الله. 5 خيط. ما اتصرف 3. الاسكان الصناعي هنا هنا على قولتهم هنا هنا ما اتصرف 3. شوارع الزحام شوفت عينكم. خلونا نشوف الاخ الجراني. حبيبي للتركي بالخدمة ان شاء الله. ايش قد؟ 4. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خلونا نروح ناكل لنا شيء لان الصراحة جعت. طبعا اجيت الفلافل لبنان، الصراحة اكلهم نظيف واكو مكان للسيارة توقف بيه. خلونا نختار لنا شيء. السلام عليكم. معزلين؟ الجماعة معزلين. اصلا مو من عوايدهم انهم ما يعزلون، بس ما اعرف. خلونا نروح ناكل بغير مكان او نشوف شنو الوضع يعني. اصلا مو من عوايدهم يعزلون هم، بس ما اعرف ليش. عالجها كرياسون وعصير افضل من ما نبقى جوعانين. خلونا نشوف الاخت وين توصل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. للتضحية. بالخدمة ان شاء الله. ايش قد؟ وين بالتضحية؟ وشارع العيادة. ان شاء الله. يا شباب صراحة هذا آخر تحدي، لأن الوقت أريده يخلص ما جاي يخلص، سبحان الله. بالإضافة سويت كم فلس حلوين، بس الوقت كلش طويل وأنا تعبت. شوف الأخ حبيبي وين توصل؟ للحبوب. بالخدمة. لا لا يا أخوي ماك، روح الله وياك. الأخ يدور على خدمة من البداية. يلا السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالخير والعافية. ما تروح الله وياك. هاي اخوي، لا هو لا عليه انه تصرف من هذا ذا. ايش صعدت وياه؟ قلت لك ما عنده خد اودي له، صعد بالتاكسي بس شو اسمه. على راحتك عزيزي. طبعا وصلت الطلب للحبوبي، بس الحكي بيناتنا الجو ظل يبرد شوية شوية بس بشكل مو طبيعي. Все, что нам нужно, это одна ночь, одна ночь. One night in Dubai. Oh, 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 oh. All we need is one night. One night. Oh, oh, oh. In Dubai. Oh, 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 oh. All we need is one night. خلينا نشوف الحجية وين توصل. السلام عليكم. حياك الله ام اهلا بك. الارجع على حي الامير تطلع وتشوف هناك. اعبر السكة؟ لا لا لا. ها كلية بالخدمة بالخدمة. تفضل ام، سهلة سهلة. اي على حي الامير هناك تسحب على الارجع الروف. ان شاء الله خير. 4 يما. بالخدمة ان شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله. تقريبا التحدي راح يخلص مالتي حاليا، تقريبا راح تصير 5:30 واني طالع على الساعة 7 الصبح، بس الجو ثلج والإشارة انفتحت ونقول يا الله. خلونا نشوف الأخ وين يوصل. السلام عليكم. عليكم السلام. حبوبي بالخدمة إن شاء الله. تأمرني. 3 قلبي. يلا عسى. حبيبي خليه عزيزي. شكرا. مع الف سلامة قلبي. نفس ما جاي تشوفون خلص النهار واني خلصت شغل، ولهنا حبايبي وصلنا لنهاية المقطع. الله يعطيكم الصحة والعافية، ولا تنسون اللايك والاشتراك. ان شاء الله جايكم بأقوى سلسلة سائق تاكسي جوال. مع الف سلامة.